صباح الخير، كصبحتوا لاباس عليكم؟ في الاول ديال الفيديو تلقاو السلام عليكم. دابا هي الصباح، ديك البارح شاركت معكم غير التوجاد، دابا هي الصباح. شوفوا البنات، شوفوا الرحيله ديال الغابة، شوفوا السليله راه هو الطويجين والمجمر، وهنا الفراش وعلى غادي نبركو وتسمعي الجواكط وداكشي. البنات قلت لكم يكون البرد. شوفوا البنات هما مستعدين هازين الكرات ديالهم، دابا كنتسناو في مول الدار باش يجيب الطوموبيل. شوفوا فرحانين. لينا ديري صباح الخير طاطا، بيت صباح الخير طاطا، ديري ريم، ديري موح، يلا ديري ليهم سلمي عليهم. صافي، وباش ما كان اللي درناها راه غادي نشاركوها معكم اليوم ان شاء الله. سلام، احنا وصلنا الحمد لله على خير وبخير. البنات هذه اول مرة غادي نبان، راني حشمانه واحد شوية. انتوما انا بديت مني جيت بلاتي ندور لكم الكاميرا، وجدت شوية قاديت نوريكم. منين كترجع الكاميرا؟ المهم نوريكم هكا، ها هو الصالون. جيت فرشت هنا، صيبنا التفريش هذا، والحمد لله مني جينا بكري ربحنا بعد الطبيله لقيناها باقا خاوية. ها هي فرشت عليها القلع. وهذه السليله اللي جمعت معكم البارح، كنت نسيت ما وريتكمش المقله الغليظة، جبت معايا زدت معايا حتى المقله الغليظة باش نصايبوا شوية الحرشه. صافي، وهنايا فين غادي نصايبوا الطاجين على هذا العواد كيتجمعوا. المهم فيما غادي نديروا شي حاجة راه غادي نشاركها معكم ان شاء الله البنات. بسلامتكم، الجو زوين في الحقيقة والله. البنات انا كيلو السميده تحيدي منها شوية باش تكرصي. شي قالت لكم راه خدات نص كيلو ديال السميده رقيقه ديال الحلوة، خلات منو غير واحد شوية باش تقرص. صافي، وغادا دير دابا شوية ديال الملحة، دارت شوية ديال الملحة. شحال تقريبا خالتي ديال سنيده؟ شوية بحال معلقه كبيرة، معلقه ولا معلقه. المهم السكر على حساب الذوق ديالكم. دابا هي دارت مع شي تقريبا دارت شي معلقه ونص، تقدروا ديروا حتى جوج معالق. غدير ديك الفانيلا، خمارة، دارت خمارة ديال الحلوة كاملة، كدير فيها شوية ديال النيدو. يقدروا ما يديروش ماشي مهم، الا ما كانش بلاش، الا كان كاع الا بغات تعجنها بالماء تعجنها بالماء، بغات تعجنها بالحليب تعجنها بالحليب ماشي مشكل. دابا الا ما البنات الا بغيتو تخلطوها بالماء تخلطوها، ولا بغيتو تخلطوها بالحليب اللي بغيتو، وحتى الحليب مجفف ماشي مهم، ماشي مشكل. دابا كتخلط الخلطة، كتخلط دابا ديك العناصر الجافه بوحدها. باش انا عجبتني الحرشه نديروها هنا دغيا كتوجد حسن من المسمن فيه الروينه وفيه العجينة، هي دغيا تخلطيها غادي طيبها. ها المقيله الصغيرة ديالي الحقيقة خصني نشري شي مقلة كبيرة. مرة اخرى تنخرج المرة. شوية الزيت باش تبسس، دابا تبسبسها بالزيت. تما درت تقريبا واحد 3 معالق كبار شحال غنشد لك. حتى راه هي البنات مازال كتزيد في الزيت. المهم كتبقاي تزيدي في الزيت تبسبس كاملة. حقيقة فيما كتجي كنمشيو عندها كتصايبها، ولا جات عندي واحد المرة صايبتها لي جات فنه، كتجيها رطبه كتجي هشيشه البنات، ما كتجيش قاصحة. انا ما كتعجبنيش بحال قاصحة. دابا غتخليها كتشرب واحد شوية، ما غدير فيها لا ما لا والو، بما عمر اتاي، بما عمر اتاي وخوالها المجمر. عاد باش نخلطها بالماء. دابا حتى ولا عندنا حنا دابا على الماء، حتى شي لا دارت الماء من دابا غادي تشرب ليها بزاف. donc تنعمرو اتاي البنات. ها هو الماء طاب بلاتي، هاي المخرج، ها هي السوينيه موجودة الكويسة البلاطو. انا درت اتاي والسكر والنعناع كنت موجداه. ديري ماما المقله تسخن. ها انتم البنات البراد من طيب الحرشه نشحرو ديك الساعة، ولا كان نخليه يطلق، كان باقي خاصو نخليه. حقيقة البنات والله حتى خرجه زوينة، حرشه ديال خرجه بلديه زعما. غادي نراجعو واحد شوية ونخليه باقي غنديرو يتشحر بلاتي. هانتوما البنات ها هي هنا بسبساتها. لا انت دابا قسمتها على جوج حيت المقله صغيرة. قسمتها على جوج حيت المقله صغيرة. المقله راه هي كتسخن، درناها كتسخن. ما نسيتش باش نشوفوا العجينة. ها انتم شوفوا دابا كتزيد في الماء كيف ما قلت لكم، تقدروا ديروا حتى الحليب في بلاصة الماء. وما دارتش لها كاملة الماء، بما حيت الا دارت لها كاملة الماء بما طيبت الاولى غادا تشرب ليها هذيك الثانية. فهمتوا كيفاش؟ دابا كدير تحرك وحده بوحده بالماء، غادي تخليها تشرب واحد شوية صافي وديرها في المقله. المهم نتوما معنا انا نوريكم. العجينة ديالها تكون بحال شي، ها كديرها بحال شوية. هي مازال باقا كتزيد في الماء هكا باش كتجيك رطبه، حيت السميده كتشرب ياك خالتي؟ السميده كتشرب دابا بحال صافي. دابا تخليها تشرب واحد شوية بما سخنت المقله صافي. دابا حيت ما كاينش فين نحط هذا كندير كلشي في البانيو وصافي. صافي نديبانيو راسنا صافي. الخرجه ديال الغابة هي هادي. ها هي ديك السميده اللي غادي تقرص بها راه باقا محطوطة حداها، هي اللي غادي ترش في المقله بما شربات هادي واحد شوية. انا معاكم مازال خليت الحرشه واتاي وجيت عند البنات كيتزعلوا. الحقيقة صرعوا هاد غابه بوسكوره، بحق لقاوها ولات زوينة. ديري لنا تزعلولات البنات 5 دراهم، 5 دراهم فين ما رشقات لك تجي تزعلي شوية. ريم لينا سلام بنوتات، سلام. عجبكم الحال؟ نمشيو للدار ولا نبقاو هنا؟ نبقاو هنا. يلا هوبلا. اولي مشي نشوف الحرشه واش اللي طيبوها وانا ما كنصورش بلاتي. هانتوما البنات راه درنا المقله سخونة، العافية كثيرة وقيله دغيا تحمرات ديك الدخاخن صافي. ها هي جمعات الكره بيديها شي شربات البنات. صورت لينا كاع الطبيعة، مازال نمشي نضرب شي دويره ونصور معاكم. غنشارك معكم كلشي ان شاء الله اليوم، كاع اللي درتها غادي نشاركها معكم. راه البنات راه هما محيحين، هما وباباهم لهيه كيلعبوا. عرفتي فرحانة فرحانة راشقه ليا زعما والله الا جينا بدلنا الجو. اوف يا اختي الدار كتقتل صراحة. مزيان والله، احسن حاجة درنا اننا جينا هنا اليوم، الهواء الطلق زوين. مازال نمشي ندخل من داخل، من بعد نركب البنات هنا في الكراريسه. تنفطر جانا الجوع، ما فطرناش في الدار مزيان. صافي البنات هاي الحرشه الاولى واخا تحمرات شوية غير حتى العافية مجهده ديال العود، اما في الدار عرفتي كتجي طيبة مذهبه زوينة. دابا نمشيو نطيبو الثاني كيف ما كتعرفوا، حيت قسمناهم على جوج مقلة صغيرة. صافي البنات ها الحرشه طابت، هاد الكويز ديال اتاي جا مشحر زوين على العود. هاد كبيتهم البنات قبيلة يبردوا ليهم. شوفوا البنات بغيت نوريكم الحرشه كيفاش جات. بلاتي دي مقسومة تحمرات شوية غير لحقاش العواد العافية ديال العود مجهده، هذه كنت قاسماها كتجي زوينة ورطبه. ودابا نفطروا ونعاودوا نتلاقاو معكم. في البنات فطرنا، كاينه الحريشات جاو فنين صراحة تجربوهم. هنايا غادي نبدا نوجد في الطاجين، درت اللحم، درت عليه البصله، درت 3 البصيلات، ما كايناش كاع، ما لقينا كاع اللي الشمس، عرفتي الجو مبرد. عندنا شوية ديال زيت الزيتون، ماما عدوسي على بالك يتحدثوا كيعودوا في القصص القديمة. صافي مازال غادي نزيد واحد شوية ديال الزيت، من بعد غندير شوية ديال الخرقوم عرق. غندير شوية ديال التحميره على قبل اللون وصافي، شوية ديال البزار ما نحروش على قبل البنات، غندير هذيك شوية بركة. وغادي ندير سكينجبير. عرفتي البنات نسيت الثومه، شفتوا البارح شحال انا كنجمع في الاخر نسيت الثومه، ماشي مشكل. ها هو دار الربيع جبتو معايا قررتو البارح في الدار، دير كنت درت عليه شوية ديال زيت العود وخليته، ندير هنا شوية ونخلي شوية باش نزوق به الطاجين من الفوق. غادي ندير شوية ديال الماء حيت العافية هنا مجهده في المجمر، غندير شوية ديال الماء باش ما تحركش ليا الاقامة. صافي وغادي نديه يتقلى. وراه اللحم اصلا قطعته طريفات صغار باش دغيا دغيا يطيب. هو صافي دابا خليها مربوطة. انا لا فاطمة حليب الدخان. عاد تشد العافية مزيان ضحكوني ماما وخالتي. نوضي لاله فاطمة الدخان تقول لها لا خلينا لاله فاطمة، لاله فاطمة اليوم. ناشطين ناشطين. ديما مرة مرة فين ما كنبغي نخرج مع ماما كتجي معايا خالتي باش يتجمعوا ويدوزوا وقيت زوين. والله يخليكم ديما مجموعين. امين. دابا يا البنات غادي نزيدها واحد شوية الزيت، حيت قبيلة هذه كانت ما كدوش لي الزيت دغيا، نزيد مازال زويته. صافي بارك. صافي نخلي دابا يتقلى واحد شوية. مطيشه ما غاديش نديرها مع دابا، حتى نديرها غير من الفوق نزوق بها. غادي نخليه يتقلى مزيان باش حيت غادي ندير معاه شوية بطاطا والزيتون حتى يطيب اللحم، يدخل ليه طيب عاد باش ندير الخضرة. الغلاقه ديال الطاجين نمشي نجيبها ونجي بلاتي ولا مزيان على خاطرو، ونخليكم نتوما نمشي نضرب معاكم شي دويره ونجي. جبت البنات هنا لقاو اللعاب. شوفوا البنات الدنيا كيفاش دايرة، هاتي عامرة ودايرين اللعاب ديال الدراري الفافخ اللي بغيتيها تلقايها. حقيقة ولاد زوينة الغابة الحقيقة والله ما كانش بحال هكا. انا باقي نعقل عمي فات مني جيت كاع ما كانت بحال هكا. يلا البنات سيروا فين بغيتو تركبوا؟ فين لينا شنو بغيتي تركبي؟ طلعي تما. يلا سير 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 انا ندخلك. واخا ما كنبغيش نصور بزاف على قبل الناس باش ما نبرزو حتى شي واحد. هي كتنقز. عرفتي عندي معها مشكل البنات، حشومي بزاف. عرفتي من دابا دخلات شوف بنات كلاب وهي شوف كيفاش كدير، ماشي زعما ماشي بحال هادي. هادي عويفيه هادي بسلامتها الله يحفظهم، يحفظ كاع الوليدات. وقفي وقفي ريم، ريم وقفي باش تلعبي، وقفي ونقزي. هانت شفتوا هي ماما دخليني من دخلتها نتندم معاها الحال. هالينا دبرت على راسها. ريم خرجناها من اللعبة الاخرى، ما بغاش تلعب، خافت وخرجناها. راه بابا كيلبسها صباطها. يلا يلا لينا، انا ماما. كيفاش كتضحك لينا؟ صافي البنات ها هو الطويجين تقلى، شفتي هو كيغلي، جاية ريحته زوينة طيبة على العواد. دابا غنستبعد لكم هذيك البصله اللي درنا في الاولى كاملة دابت. انا راه كنحماق على البصله. خديت زدت واحد جوج بصيلات قطعتهم دواور باش يبقاو صاينين. كيف ما قلت لكم في الاول نديرو غير واخا ماما هاك ريم، نديرو بطاطا والزيتون. لا اش هاك ريم، ستف الطيطينه بالجنب. عرفتي الدخان ديال العود قاصح كيحرق في العينين. مازال الناس كيدخلوا كيجيو يبركوا مازال والله. الا نستفرفدها مزيان باش تجي عاطيه منظر. كنخلي الوسط خاوي، بغيت ندير فيها مطيشه و غادينا كثرنا بطاطا واقيلا. المهم دابا هنايا البنات واحد شوية جوج مطيشات شلطتهم غنديرهم هنا الوسط. قتلني الدخان في عينيا. غادي ندير الزبيتينات. الحوامضه ومزيود ديال الحار. وهادو فليفلات حلوين نزوقوا بهم ويعطيو شوية اللون. صافي دابا ما غادي نبقى نزيد عليه لا ما لا والو، نخلي غير الخضرة ديالها نطلق الماء. البنات هذه حتى هي الطريقة باش كنطيب حتى الطاجين في الدار، غير في الدار ما كنمرقوش بالماء حيت كتكون العافية ديال البوطه مهيله شوية. كتعجبني انا الفلفله حلوة في الطواجن. ها هو دابا يستفت الخضيره وزدت عليها الربيع وزدت عليها شوية العطريه مخلطه. مسكين واحد الراجل شافنا كنطيبوا على العود جاب لنا الفاخر، قال لنا شحال كنتو تبقاو ديروا في العود هاكم الفاخر. ها هو مسكين خلى لنا الميكا المغاربة صراحة. الله يعمرها دار مسكين، الله يرحم لي الوالدين، الله يجازيه بخير. البنات ها هو الطويجين طاب، جا معايا الكشف راه باقي كيتبخ هنايا. يلا حيدتو من فوق المجمر، طاب على الفاخر زوين. وهي الطبيله، داكشي علاش كنبغي نجيب كريب، كنبغي شي الطبيلات كيجيو زوينين في الماكلة. شوفوا جبنا الخبز شريناه ب4 دراهم الخبيزه، عرفتي سخون كيفور. ايوا شوية السيسير ومناضه صافي، هذا اللي كان. نمشيو دابا نتغداو نقصيو الطاجين هذا. صافي البنات سالات الرحلة وسالات المغامرة، وصلنا بكري في حقيقة يلا 4 قسم. البنات عيا كتسمعوا لينا ريم من لورا محي حاجة النعاس. سيدي مسعود كونات ما كانتش بحال هكا، كنا كندوزو كتكون خاوية، يعني حيت انا كندوز منها ديما. شوفوا الحد كيفاش كتكون، ولات بحال الطريق ديال الطماري في سيدي مسعود. شوفي الطريق كي دايرة، شوفي الناس، شوف الطوموبيلات، عرفتي بنادم كيخرج في حقيقة يبدل الجو. شو الطبيعة والخضوريه، واقيلا ما يبانش لكم مزيان مع الضو بزاف. صافي وقفنا هنايا عند بالينا مالين الباباي. في الحقيقة كناخذوا كل عام في رمضان هكا في شعبان، واخا هادو مغلينو شوية دايرين لي 8 دراهم، بعد المرات كناخذو من طريق الطمارات غير ب6 دراهم. كناخذ منه حيت كيعاونني. كنشدو البنات كنقطعو، كنقيه ونغسلو، نقطعو مربعات صغار وكنديرو في الفريكو، كنديرو ميكات، كنديرو في الميكات في رمضان. كيدوز ليا رمضان مخير، كتزيد عليه غير بنانه وجوج فريزات، وبعد مرات قال لي ما كانش كاع ليمون كندير معاه غير نكتاري، وها العصير انت مبرده. السلام عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم، ونتمنى ان الفيديو الماجي يلقاكم على خير وبخير ان شاء الله، ولا لا يخطيكم. وشكرا لكم بزاف البنات، باي باي.